أعظم عمل في شهر شعبان أن تتأكد من صلاحية قلبك لرفع عملك. والله إن بعض القلوب فاسدة، وإن بعض القلوب مريضة، وبعض القلوب ممتلئة غل وحقد وبغض وحسد. بأي قلب تدخل رمضان إذا كنت هاجرا للمؤمنين أو قاطعا لهم؟ إن شهرا ترفع فيه الأعمال، وأخبرنا الحبيب عليه الصلاة والسلام أن العمل يرفع إلا لصاحب الشحناء، إلا للمتهاجرين، إلا للمتقاطعين. شهر شعبان شهر الصلة، شهر شعبان شهر النافلة، شهر شعبان شهر طهارة القلوب، لأن الأعمال ترفع لعلام الغيوب. فإذا كان القلب مريضا ما رفع العمل.